السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد فرج. إن شاء الله جينا النهاردة بقى في درس جديد جدا مهم جدا لكل المصممين. الدرس عبارة عن إزاي نعمل الأكواب الورقية. ناس كتير جدا سألتني إزاي نعمل الأكواب الورقية، خصوصا إن هي بيكون الشكل بتاعها جاي بانحناء كده، وطبعا مش بظبط معانا، احنا مش عارفين ايه أساسيات الانحناء. يعني أنا لما بفتح الكوب بيكون عندي الليبل بتاعه بالطريقة دي، صح؟ انا مش فاهم الانحناءات دي بتتعمل ازاي او على اي اساس، غير كده ان العميل بيبعت لي مقاسات وانا مش عارف اقرا المقاسات. فان شاء الله النهارده في الحلقه ديت هنعرف ازاي نعمل اي مقاس اكواب، اي مقاس اكواب باي حجم، مهما كان الحجم الصغير الكبير، بمعادله بسيطه جدا وسهله جدا تغنيك عن انك تدور على دايكات او تسال اي حد على دايكات. في بيانات بيرسلها لنا العميل زي المقاس بتاع الاكواب، واحنا مش عارفين نقرا مقاس الاكواب، خصوصا ان هو ممكن يقول لي انا عاوز اعمل مقاس لكوب 6 او اس، 2.5 او اس، 4 او اس، 12 او اس، على حسب. فانا مش عارف يعني ايه او اس. او اس دي يا جماعه وحده قياس اوروبيه بتعمل، او الغرض منها ان هو بيقول لك ان الكوب ده هياخد سائل قد ايه، ان الكوب ده هيحتوي على سائل قد ايه. وبالتالي هو عشان يقدر يقول للشخص او للمصنع انا محتاج كوب يشيل نص لتر، ربع لتر، 180 مللي. وده طبعا احنا بنشوفه في العبوات اللي هي خاصه بالعطور، اللي خاصه بالمنظفات، الحاجات اللي هي السوائل. فبالتالي ده بيعادل عندنا كام، اللي هي الانوثه اللي هو او زد، اللي هو بيعادل عندنا ايه، مليمتر. طيب احنا عايزين نحول الكلام ده، يهمني انا كمصمم، يهمني المعرفه بس. يعني انا بشتغل على مقاسات، ما يهمنيش هو كام كذا، بس انا فرضنا ان هو بعت لي كده، فانا بتخيل ان ممكن يكون الشكل بالنسبه لي، اولا لو عندي مجموعه من الاكواب فانا ببقى عارف الاكواب كام، يعني ده كذا. طيب هو بيبعت الشغل ده، انا طبعا ان شاء الله هحط الموقع انك تحول ازاي تحول الكلام ده، انك تعرف ان الكوب هياخد كام لتر، وده قلت لك ده معلومه ليك مش تهمنا احنا في التصميم في حاجه، لان احنا يهمنا مقاسات. طيب انا دلوقتي عاوز اعرف ابدا ازاي. انا يهمني 3 حاجات هقولهم لك دلوقتي، هم اللي بناء عليهم احنا هنشتغل عليهم دلوقتي. ايه هم؟ اول حاجه، لما العميل يقول لي انا عاوز اعمل كوب مهما كانت الكوب، مش يفرق معايا بقى 2 او اس، 16 او اس، اللي يفرق معايا المقاسات اللي انا هقولها للعميل ياخدها لي. ايه هي؟ اقول له هات لي قطر الدايره اللي فوق. العميل يمسك مسطره ويقول لي قطر، ما تقوليش العميل بيقول لي ما اعرفش، ما فيش اسهل من كده. او لو اداك البيانات بتاعه المصنع، لو اداك بيانات المصنع، فبيانات المصنع هيقول لك ان نص القطر اللي فوق مثلا 7، نص القطر اللي تحت 5، ارتفاع الكوب 8. تمام، يبقى انا عندي 3 حاجات: نص القطر، قطر الدايره اللي فوق، قطر الدايره اللي فوق، قطر الدايره اللي تحت، ارتفاع الكوب. قطر مش نصف. طيب لو فرضنا ان هو اداني نصف القطر، انت طبعا في معادله هنشوفها دلوقتي، بس انا دايما بيدي القطر، يعني اللي هي القطر الدايره لانها اسهل له. طيب انا دلوقتي عاوز اعرف، عشان اعرف اشتغل، عاوز اعرف محيط الدايره، اللفه بتاعت الدايره دي انا عاوز اعرفها كام. فمعادله بسيطه طبعا، بما ان انا برضو خايف في الحساب، مش شاطر، كنت ادبي مش علمي، فاللي انا عرفته انك بتضرب المحيط في باي. عندك على الحاسبه كده تلاقي باي عامله زي الحرف الام، شباب الحرف الام كده زي اللغه الصينيه بتعمل باي. طب لو ما عرفتش الباي، هتلاقي الباي بما يعادلها 3.14، يعني هتضرب السبعه نص اللي هي القطر الدايره في الباي اللي هي 3.14، هيديك اجمالي الدايره. ده باخده واخليه على جنب، لان انا لما بفتح الكوب بيديني اجمالي الدايره. طيب من تحت نفس الفكره، هيبدا يديني من تحت نفس الفكره، اضرب الخمسه في باي، والشغل ده ان شاء الله هنشوفه دلوقتي. بالتالي لو انا خدت الابعاد ديت بالشغل اللي احنا هنشوفه دلوقتي في الشرح، هتقدر تعمل اي كوب مهما كان الحجم بتاعه. تمام، احنا عاوزين نركز في الشرح ونركز في الخطوات، لان هي تبان كتير بس هي مش كتير. يعني هي تبان كتير بس للاسف، يعني ايه، ممكن واحد يقول لك على العموم اللي محتاج هو اللي بيدور او عاوز يعرف. ان شاء الله الدرس يكون جميل، وان شاء الله هيكون مفيد، ويلا بينا كده نشوف احنا نقدر نعمل ايه. تعالوا مع بعض بقى نطبق الكلام اللي احنا قلناه. الطريقة دي ان شاء الله هتقدر تعمل اي كوب مهما كان حجمه، مهما كان استخداماته، مهما كان
اي حاجه شكله، بالنسبه لحجمه، اي حاجه هتقدر تعملها ان شاء الله. احنا عايزين نركز مع بعض جدا جدا جدا. اول حاجه زي ما احنا اتكلمنا قبل كده، ان احنا نقدر وحده القياس اللي بنبدا نشتغل بيها، وقلنا الموقع اللي احنا اتكلمنا عنه، وهنا هو الموقع اللينك بتاعه ان شاء الله هسيبه لكم تحت في الوصف. انك تقدر تحول الحجم اللي هيديهولك العميل لو كان او زد، اللي هو بيحسب كميه السائل اللي يقدر يحتويه الكوب. فبالتالي انك طبعا الاو زد دي وحده قياس امريكي، انت بتحولها للمليمتر اللي احنا بنستخدمه هنا او اللتر. فطبعا انك لما طبعا دايما تلاقي على العبوات اللي هي فيها سائل زي الشامبو، او العبوات اللي هي خاصه بالفيري او العطور او الحاجات زي ديت، المليمتر. فامريكا بيحسبوها بالاو زد اللي هي الاونصه او الوحده القياس السوائل اللي موجوده. فاحنا ده جدول نقدر نحول. فعندنا بعض الاكواب بتبدا مثلا من 2.5 او زد، وفي 4 او زد، وفي 7 او زد، وفي 12 على حسب الحاجات اللي انت بتستخدمها. وفي حاجات تانية اكبر طبعا اللي بيستخدموها في الاكواب اللي هي الخاصه، العلب الخاصه بالدجاج اللي هو بتاع كنتاكي، اللي هي بالعلبه اللي بتبقى موجوده فيها قطع دجاج، تقدر نفس النظام تعمل بيها نفس الطريقه. عشان ما نكترش في الكلام، ده الموقع، وتقدر انك تعدل تحط هنا القيمه اللي ادالك العميل، وده تحولها للمليمتر. وطبعا هتقولي طب انا هستفاد من كده في ايه جوه؟ هتستفاد انك هتعرف ان الكوب ده بيحتوي على سائل قد ايه. ما علينا، احنا دلوقتي عندنا اكواب زي ما انت شايف، ده اشكال يعني معينه. فاحنا بنقول زي ما قلنا هناخد قطر بالمسطره، قطر الدايره اللي فوق وقطر الدايره اللي تحت. واحنا قلنا القطر الدايره اللي فوق عشان نشتغل على الشغل، لو هنشتغل بالسنتي فاحنا بنعمل كنترول ار، وبنبدا نحدد هنا السنتي اللي احنا هنشتغل عليه. بجيب دايره زي دي واضغط ضغطه في نص الشاشه كده، واخليها 7 سنتي في 7 سنتي، ونقفل السلسله عشان الدايره بتكون متناسبه في المقاس بتاعها. وبعد كده عندنا الدايره هنا، وبعد كده انا بقول ان الدايره اللي تحت هتكون 5 سنتي اللي هي قاع الكوب اللي عندي، واضغط هنا واقول له 5 سنتي في 5 سنتي. وبالتالي بقى انا عندي دايرتين، الدايره اللي هي الخاصه بالقاع بتاع الكوب، واللي فوق بتاع الكوب. طيب احنا قلنا عشان نعرف نشتغل بس نكتب كده ان ده هتكون 7 سنتي، هتكون 7 سنتي، ونعمل بس ايه، نغير اللغه عشان الانجليزي اوضح في العتاع. سي ام ده الدايرة عندي 7 سنتي، وبعد كده الدايرة اللي تحت دي عندي 5 سنتي. وحدد انت بقى الارتفاع الخاص بيك على كيفك، اللي هو الارتفاع ده حدده على كيفك. فانا مثلا هقول لو وليكن الارتفاع اللي هيكون موجود هنا، الارتفاع هنا هيخليه مثلا 8. نجيب الكلام اللي هنا ونخلص، نخليه هنا 8. طيب تمام. طيب لحد دلوقتي احنا عرفنا القطر بتاع الدايرة اللي فوق. ولو يكن هنا نتأكد بس ان احنا عشان بس نكون فاهمين، لازم نكون فاهمين. انا بشرح بطيء شوية عشان المعلومة تكون واضحة. انا دلوقتي ده القطر بتاع الدايرة اللي هو 7 سنتي، وهنا ده القطر اللي هنا اللي هو 5 سنتي، عشان الناس اللي زي حالاتي خايبة في الحساب اهو. تمام. طيب انا دلوقتي عاوز احسب المحيط بتاع الدايرة دي. يعني الدايرة دي قطرها 7، بس هي كلها كام؟ احنا شفنا في الاول ان احنا نقدر نلف حواليها متر ونقدر ناخد المقاس. طب انا لو انا عاوز مش عندي المتر وانا عاوز اعرف المحيط بتاعها كام، اعمل ايه؟ بنعمل الآلة الحاسبة اللي موجودة عندنا كالك، ونبدأ نخش كالك، وبعد كده نبدأ نجيب الآلة الحاسبة عندنا بالطريقة دي، ونبدأ نعمل ايه؟ نيجي على القائمة الجانبية دي ونبدأ نختار مع بعض
الخاصية أو الجزء الخاص بالحسابات اللي احنا كنا بناخده في الثانوي، اللي هي الآلة الحاسبة المعقدة اللي بتشتغل طا وجتا وقتا والحاجات ديت هنا. بعد كده نبدأ نقول له ايه، احنا عندنا القطر كامل 7، هنضربه في ايه؟ في الباي اللي هي دي اللي هو قطر الدايرة. طيب واحد يقول لي ليه اشمعنى العلامة ديت؟ لو خايب زيي فده بيسموه اللي هو المحيط بتاع الدايرة اللي بتضربه في باي، فالمهم بيديك ده الباي الواحد. فالباي الواحد ده انت بتضربه في 7، يعني انت ممكن تضرب اصلا ال7 في 3 1 4. فانا لو قلت له يساوي فهيقول لي انك عندك 21 99، فانا هديها تقريبي يعني هخليها 22، فيبقى محيط الدايرة عندي كامل 22. فانا لو جيت هنا كتبت خدت ده كده وقلت له ان المحيط الدايرة عندك كامل 22 سنتي، يبقى انا عرفت المحيط ده. تعال نشوف المحيط بتاع الخمسة ده 5 سنتي. فاحنا هنرجع هنا تاني ونقول له نبدأ من الاول. 5 سنتي في الباي، احنا قلنا الباي بيساوي 3 علامة 1 4، فلو احنا عملنا 3 علامة 1 4 في هيدينا نفس النتيجة. تعال نجرب كده. لو قلنا 5 في 3 علامة 1 4 بيساوي هيدينا 17 و7 15 و7. لو احنا قلنا له الخمسة في الباي بيساوي هيدينا برضو 17 و7. طيب احنا هناخد بقى 17 و7 هنا كده، وناخد 17 و7 15 و7. ركزوا معايا عشان ما اتلخبطش. 15 و7. يبقى انا دلوقتي عرفت المحيط بتاع الدايره اللي هنا ومحيط الدايره اللي هنا لو انا مش معايا المتر وقستهم. وكده يعني ادق شويه يعني من المتر كمان عشان يبقى انت مش خلاص كده. احنا لحد دلوقتي تمام، انا عرفت الحاجات دي. اعمل ايه بقى؟ اجيب دوت على جنب كده ونبدا الشغل. اجيب ريكتنجل عادي وبضغط على الريكتنجل بتاعتي كده واقول له انا عاوز اعمل اول ريكتنجل بالاولانيه. المحيط بتاع الدايره كله كان كام؟ 22. يبقى انا دلوقتي 22 عندي ارتفاعي كام؟ 8. واقول له اوكي. يبقى انا دلوقتي اخليه ستروك كده. انا دلوقتي يبقى عندي اول حاجه اللي هي الدايره اللي فوق، خدت الريكتنجل بتاعها اهو. بعد اعمل كده كنترول سي كنترول شيفت في اللي او كوبي اديت كوبي. بعد كده اقوله بيست ان فرونت، يعني هينزل على نفس المكان في الفرونت. طيب بعد كده ابدا اقلل ده اخليه 17 و7 لان هعمل ريكتنجل تاني بنفس الدايره اللي تحت واقول له اللي هو 15 و7. وبعد كده ابص الاقيه بيعمل لي بينزل من كل الاتجاهات. فبينزل من كل الاتجاهات اعمل كنترول زد. ليه بينزل من كل الاتجاهات؟ اتاكد بس من الاول ان هو ايوه فوق، عشان انا عامل السلسله اللي موجوده دي. فانا اوقف السلسله اللي موجوده فوق ديت واقول له انا عاوز تخش لي من الجنب بس، تقل لي من الجنب 15 و7، فهيجي لي بالشكل ده. طيب نعمل زوم عشان نشوف احنا هنشتغل ازاي. نقفل ده دلوقتي مش محتاجينه. طيب نبدأ نجيب الزاوية. طبعا احنا عندنا خلاص، احنا عرفنا عندنا المستطيلين، واحد بالدايرة اللي فوق واحد بالدايرة اللي تحت. نبدأ نجيب هنا الأداة اللي بتحرك النقط اللي هي التانية دي، المثلث اللي هي الدايركت سيلكشن، وابدأ ادوس على النقطة ديت واسحبها كده مع الشيفت. اضغط على الشيفت عشان ما تتحركش واجيبها كده، واجيب النقطة التانية دي بالطريقة دي كده. طيب انا لما سحبت النقطة هنا اتكونت عندي زاوية، فالزاوية دي انا عاوز اعرفها كام. يعني الزاوية اللي موجودة دي انا عاوز اعرفها كام. فلاحظ معايا حاجة. انا دلوقتي لو انا عندي البرامج اللي انا نزلتها او الاضافة اللي انا نزلتها قبل كده اللي هي بتاعت الاوتوكاد ديت، هبدأ اجيب الادوات الخاصة بالدايمنشن. عندي هنا قياس الزاوية اهو. لو ضغطت هنا مع السحب، يعني ضغطت نقطة هنا مع نقطة هنا مع السحب، هلاقي عندي ان الزاوية هنا 21.5. طيب 21. انا محتاج الزاوية ديت، هخليها معايا اكتبها عشان ابقى محتاجها بعد كده. خلاص ده الزاوية اللي احنا خدناها. طيب واحد يقول لي انا ما اعرفش، ما عنديش ان انا يعني اعرف الزاوية اللي هنا قد ايه، او ما عنديش الاداة ديت عشان اعرف الزاوية. فانا بقول له ارسم هنا لاين كده، وبعد كده ابدأ هات
كده ثبت النقطة هنا ثبت النقطة يعني الأداة اللي هي الأنكر بوينت هنا، وبعد كده ابدأ لف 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 لف، هيديك 21.5. تمام. طيب خلاص كده تمام. تعالى بقى نيجي على المستطيل اللي في الوسط. احنا كل اللي عملناه للمستطيل الكبير احنا جبنا الاريكون بتاعنا يعني تحت. احنا هنيجي على المستطيل اللي في الوسط، وهنبدأ من قائمة اوبجكت ونقول له وورب، ميك وورب. تمام. طيب لما عمل وورب انا هاجي هنا وابدا ان اتحكم في الاوبشن ده اللي موجود قدامي بالمؤشرات بتاعه الكيبورد اللي هي بتطلع وتنزل فوق. ابدا انزل بالاتجاه بالاتجاه او اطلع بالاتجاه على حسب في لاج بسيط كده. كنسل تاني اوبشن وورب. في لاج بسيط كده، ما علينا. ابدا اوصل لحد ما اوصل الانحناء ده للمستطيل الاساسي اللي انا خدت عليه الانحناء. تمام. بصوا كده كده كده. تمام تمام. واقول له اوكي. ابدا احذف بقى المستطيل اللي انا عملت عليه الجايد الاساسي، واسيب اللي انا عملت له وورب، وابدا احذفه. وبعد كده اجي على ده اهوت اقول له ايه، اوبجكت اكسباند، عشان يرجع معايا لاين تاني. فبالتالي بقى موجود بالطريقه ديت معايا. طيب لحد دلوقتي تقريبا احنا خلصنا، بس احنا عاوزين نظبط، لان احنا عندي الكوب اصلا دائري، يعني من فوق دايره مكتمله ومن تحت دايره مكتمله. فانا عاوز اتاكد ان هو لما يقفل هيكون دايره مكتمله. فانا عاوز اتاكد ان ده اصلا اللي فوق ده جزء من دايره، يعني لما ارسم دايره كده يكون ده اصلا ماشي مع الدايره. طب الكلام ده نتاكد منه ازاي؟ نتاكد منه ان احنا نجيب دايره ونبدا نكبرها كده ونسحبها ونحطها هنا. نعمل كده، نعلم على الاتنين، وبعد كده نعمل كي على ده عشان نثبته الناحية دي كده في الوسط، ونوزيه مع بعض بالطريقة دي. تمام. ونوزيه مع بعض بالطريقة دي. طيب أنا بقى عاوز أكبر الدايرة عشان تبدأ تجيب الأحرف دي، عشان أتأكد فعلا إن هي متناسقة مع الدايرة. بعد كده عندي الخصائص هنا، بس لازم نشتغل من هنا، ما نشتغلش من فوق، من الخصائص اللي فوق، نشتغل من هنا. نثبت ده بن كده، وبعد كده نبدأ نعمل سيلكشن هنا ونبدأ نكبر في الدايرة بالطريقة دي. أنا عايز الدايرة توصل بالطريقة دي، تكبر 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 لحد ما توصل الجناح اللي هو الخاص، عشان أتأكد فعلا إن إحنا ماشيين على الدايرة بالطريقة دي. تمام. طيب عشان شغل أدق شوية، يعني إحنا ممكن نعمل هنا أوتلاين ونعمل زوم كده عشان نبدأ. شايف أنت بقى ده اللي احنا بنتكلم فيه، ان اصلا الدايره لما خدنا الدايره لقينا ان الورب اللي احنا عملناه في الاساسي طالع سنه، فاحنا هنمشي على الدايره، احنا يهمنا الدايره. فالمهم شفت احنا كده عندنا مشكله. ايه المشكله؟ ان مش بقى الدايره بقت شكل بيضاوي. فانا بعمل ايه؟ بعمل كنترول زد. ليه بقت شكل بيضاوي؟ كويس ان الاخطاء دي حصلت، عشان لو ظهرت معاك هقول لك ليه بقت شكل بيضاوي. خلينا ندلتها خالص، عشان لما نقعد نرجع ده كله هتبقى مشكلة. هدلتها خالص وارجع تاني اعمل دايرة اهي. طيب الدايرة هنا زي ما احنا قلنا قبل كده، هبدأ ان انا اعلم عليها واعلم على الشكل الاتنين مع بعض، وبعد كده اعمل ده كي عشان يكون هو الماستر، وابدأ ان انا اخليهم مع بعض كده. اعلم على الدايرة، اجي هنا لاحظ القفل ما كانش مقفول، فكانت بتتحرك من العرض بس. فانا لو عملت القفل وبدات اعمل سيلكشن على ده علشان ابدا اشتغل، فاللي لاحظته معايا ان بدات الدايره تكبر كدايره كبيره. فانا كبرت كده، كبرت اهو. تمام. خلينا نعمل زوم عشان نتاكد لا الدايره مش لامسه الاطراف من هنا. نعلم عليها تاني، نعلم على الدايره تاني، ونرجع هنا للخصائص بتاعتها، نعمل لها تطلع كده عشان تلمس طرف. تمام ممتاز كده، ممتاز. هيبقى عندي الدايره ايه؟
متناسقه وجميله. تعالى بقى نشوف تحت، احنا هنعمل من ده كنترول سي، كنترول شيفت في زي ما احنا قلنا المره اللي فاتت عشان تكون فوق، يعني في نفس البوزيشن في نفس الوضعيه. طيب البن هنا هنثبتها في الوسط، ليه؟ لان احنا عايزين نعمل سكيل، فعشان دي تنزل لتحت، لو ثبتناها فوق هتطلع لفوق، فاحنا هنخليه نثبت البن كده، وبعد كده نعلم سيلكشن. هتشوف دلوقتي اللي هيحصل ايه. اللي هيحصل هتلم الدايره من الوسط، فبالتالي الطرف اللي فوق هيلمس الطرف اللي تحت. فاحنا هنعمل كده، نشتغل بالطريقه دي كده، تمام. وبعد كده لازم تأمن هنا عشان ياخد المقاس، ونعمل زوم عشان نشوف الشغل بتاعنا ايه الحال بتاعه. نرجع تاني بعد ما علمنا الدايرة، ونبدأ ان احنا ننزل ننزل ننزل، تمام كده لحد دلوقتي ممتاز، تمام. يبقى انا دلوقتي اتأكدت ان من فوق الدايرة مظبوط ومن تحت الدايرة مظبوط، مفيش اي مشاكل. تعالى بقى نعمل خط في الوسط. ليه الخط اللي في الوسط ده؟ عشان نشوف الزاوية اللي احنا خدناها متناسبة مع اللي الموجودة دي ولا عاوزة زيادة. وبعدين برضو عاوزين نعمل الجزء اللي هو اصلا هيتلزق، ما هو لما يلف ده راوند لازم يكون في سنتي ونص اللي هم هيتلزقوا ويتسخنوا ويتلزقوا مع بعض. طيب الكلام ده، ونقدر نحدد هنا المكان اللي هيتكتب في النص واللوجو. نعمل ايه بقى؟ نيجي لاين خط في الوسط اهو، نقف في الوسط ونعمل. والخط طبعا ممكن نسحب كده، الخط طبعا لازم يقطع كله حتى الدايرتين مع بعض، عشان تبقى بس عندك علم لازم يقطع الدايرتين مع بعض. طبعا انا خلي بالكم على خاصيه الاوت لاين، لو انا رجعت للبروفيو هيبقى ده خاصيه البروفيو، عشان بس الناس اللي ممكن تقول امال الحاجات راحت فين. انا كل اللي بعمله حاجه، هعلم على الخط، مش هعمل اكتر من كده، هعلم على الخط واضغط ضغطتين هنا على الاداه بتاعه الروتيت، تمام. وبعد كده ابدا اكتب الزاويه اللي انا خدتها، فاكرين اللي هي 21 ونص، اقول له الزاويه اللي هي 21 ونص، واضغط هنا طبعا، شايفين؟ بعد كده اعمل ايه؟ كوبي، هياخد نسخه كوبي، فخد نسخه كوبي، ادي الزاويه اللي هي 21 خد نسخه كوبي. فهلاحظ ان في فرق بسيط. السؤال دلوقتي، الفرق البسيط هل انا هشتغل على القديم ولا على الجايد اللي انا عملته اللي هو الزاويه؟ لا الزاويه، انا دلوقتي باخد مقاساتي بالظبط، فانا هشتغل على ال 21 ونص الزاويه اللي انا خدتها. الزياده دي هدلتها مش هتفيدني، انا اللي هيفيدني الجديد. طيب تمام، ابدا اخد نفس النظام نفس اللي في النص، وابدا اضغط ضغطتين هنا، وبعد كده اقول له بالسالب لانه انا عاوز اروح الناحيه الثانيه، فانا اقول له بالسالب. لما بقول له بالسالب نفس النظام، اشوف هنا بروفيو هيبدا يجيبه لي كده، اقول له كوبي، فبالتالي انا لقيت برضو عندي فرق بسيط، فبالتالي انا هشتغل على الجديد اللي انا عملته مش القديم. لحد دلوقتي ممتاز. طيب انا بقى عاوز اعمل ايه؟ انا عاوز اخد النص سنتي من هنا، الواحد ونص سنتي اللي انا هشتغل عليهم. طب اعملها ازاي ديت؟ انا اقول لك تعملها ازاي دي. بجيب دايره واقول له انا عاوز 1.5 سنتي، 1.5 سنتي اللي هو المسافه اللي هنبدا ان احنا تبقى تلزق يعني الكلام. بعد كده اقول له هنا على ايه؟ على الجديد اللي احنا عملناه اللي هو ده اهو، وابدا اقول له اهو، اعلم عليه كده واضغط بالروتيت. وهنا مش هكتب، انا هنا هعلم وابدا اشتغل بالاتجاهات لتحت تحت من تحت، اللي هي الاتجاهات اللي طالعه لفوق ونازل تحت بتاعت الكيبورد، لحد ما اوصل للنسبه اللي انا محتاجها، وليكن كده مفيش مشكله. اوكي. وبالتالي انا شفت انا عملت خطا، الخطا ان انا خدت اللاين اللي من هنا من غير ما اعمل كوبي، فانا اعمل كنترول زد واضغط تاني ضغطتين، لازم اعمل ايه؟ كوبي. لما ارجع للمقاس اللي انا عاوزه اعمل كوبي، ارجع كده بالمقاس اهو بالاتجاهات، تمام، واقول له كوبي عشان احافظ على القديم. وبالتالي كده انا احذف الدايره اللي موجوده دي. خلاص كده انا خدت السنتي نص بتاعي اللي انا عاوز هيتلزق يعني. طيب دلوقتي انا عندي شكل كده، فانا عاوز اللوجو يكون في السنتر هنا، اللوجو يكون في السنتر، فانا عايز اعمل زي نظام جايد عشان اللوجو يكون هنا، مش هتلخبط، مش هحط اللوجو هنا وهنا. فانا عندي اللي في النص ده، الجايد اللي في النص ده، احنا اشتغلنا على ان الجزء ده لما جه اللاين اللي قدامي ده جه الناحيه دي، جه في زاويه 21 ونص، ولما جه الناحيه دي برضو جه في زاويه 21 ونص بس بالسالب يعني. فانا لو انا عاوز اقسم ده نصين، يعني اقسم الجزء ده، اخد جزء من هنا وجزء من هنا عشان يكون ده في الوسط، هقسم ال 21 ونص على 2، يعني هخليه من هنا نص ونص ال 21 ومن هنا نص 21. فانا اجيب الكالكوليتر واقول له انا عندي 21، ممكن ارجع هنا تاني للستاندر واقول له انا عندي 21 ونص، 21 ونص، واقول له في اسف 21 ونص على 2 بيساوي
10.75. فانا اقول له خلاص انا مش محتاج الاله الحاسب بعد كده. بعد كده نفس النظام عامل سيلكشن اهو، واقول له ضغطتين هنا كده، واقول له 10. كانت 10 كام؟ شفت انا نسيت، الزهايمر وحش. 21.5 على 2. انا شايف اخدهم كوبي احسن. بعد كده اضغط هنا واقول له في، واقول له كوبي، فهو نسخ هنا. مش اسيب ده بقى وارجع اللي في الوسط ما اشتغلش على ده، ارجع على الاساسي الماستر اللي انا اشتغلت عليه اصلا. بعد كده اقول له ضغطتين واحط نفس الرقم بس بالسالب زي ما احنا عملنا المره اللي فاتت. اوكي، بس انا غلطت برضو ان انا ما خدتش كوبي. بالسالب وكوبي. تمام. انت تقول لي يا عمي ايه الدوشه دي كلها؟ هي مش دوشه ولا حاجه، انت لو عملتها مره واحده هتفهمها. كده نعمل ايه؟ نشيل ده كده ونعمل تحديد على الشكل اللي عندنا ده كله كده بالطريقه دي، ونبدا نعمل الاداه الخاصه بينا الشيب بيلدر تول، ونبدا ان احنا نحذف كل اللي موجود ده من خارج عشان نبدا نشتغل على الجزء ده. طيب ركز معايا كويس في الحاجه دي. اول حاجه احنا عندنا لو احنا شلنا ده كده، ده الجزء اللي بره، شفت الجزء اللي هو المتقاطع ده؟ شايف اهو اللي هو متقاطع. انا هعرف لان انا عندي جزئين، الجزء اللي احنا اشتغلنا عليه والجزء اللي عملته الدائرتين مع بعض. تمام، عشان بس يكون عندك علم. الجزء اللي احنا اشتغلنا عليه اهو، اللي عملته الدائرتين مع بعض اهو. تمام اهو، شايف اهو الجزء اللي احنا اشتغلنا عليه مش متقاطع مع حاجه، ماسك من نفسه لوحده اهو، بحذفه. تمام اهو. انا بقى عندي الشغل اللي موجود قدامي ده، ابدا حتى لو رجعت تاني هبص الاقي انا كده مظبوط اهو. كده انا ماشي صح، هحذفه. تمام. بعد كده اعلم تحديد كده وابدا ان انا اقول له احذف اللي فوق دول. ولو انا جيت هنا كده هلاقي عندي واحد كده احذفه برضو عشان يبقى شكله كده ايه، مظبوط. كده انا عندي الشكل بتاعي مكتمل زي ما انت شايف. لو انا جيت مثلا هنا عشان اشوف النقاط اللي موجوده دي، انا ممكن احل المشكله ديت مثلا. انا اقول له مثلا هنا باداه الزائد اللي موجوده في استيتي جرافيك، واقول له شيل لي الحاجات اللي ملهاش لازمه زي كده. اشوف شالها لي. اللي مثلا ملوش لازمه تاني يعني ممكن تقلل النقاط اللي موجوده دي، نفس النظام من هنا عادي هتلاقي النقاط خفت خالص. شايف اهي. لو انت يعني يعني عاوز تظبط الجايد شويه، ما علينا. المهم ان انا دلوقتي هاجي هنا واحذف ده. ليه؟ لان اللوجو بتاعي هيكون الناحيه دي. انا هعمل الاداه كده جايد، ميك جايد. ليه بقى ميك جايد؟ عشان ده اصلا مش حلو دعوه في التصميم، مش هيظهر في التصميم. يعني كده كده اصلا ده ملوش دعوه بالتصميم. انا كنت كل الفكره كلها عايز احدد الحته اللي في الوسط اللي هيبقى فيها اللوجو، الحته اللي هيكون فيها اللوجو اللي هي دي. تمام. بعد كده انت ممكن تكتب هنا نص، وكده يكون معانا التصميم بتاعنا انتهى، ونقدر نكتب الكلام بتاعنا هنا، ونقدر نكتب البيانات بتاعتنا في الجنب بالطريقه ديت. وعندنا الشعار في الوسط، وزي ما احنا عارفين طبعا ده هيكون الجزء اللي هيحصل في الطي. انا ممكن اعمله برضو بنظام جايد عشان هو يحدد مش يحط فيه بيانات يعني. وانا عندي الجزء ده ممكن اعمله زي نظام بليد او اوفست، يا اما من الاداه الخاصه بيا اللي هي من اللي احنا سطبناها اللي هي بتاعت الكات تولز، يعمل لي اوفست كده عشان يبدا الشخص يعني اللي يشتغل ويطلع تصميمه بره شويه بالطريقه ديت مع البيانات الاساسيه اللي موجوده تكون في الداخل. اقول له برضو بنفس النظام هنا اعمل له جايد سيلكت من فيو، اقول له هنا جايد ميك جايد. تمام بالشكل ده. الطول عندي هنا
هتاكد ان الكلام بتاعي مظبوط ولا مش مظبوط ازاي. انا ابص الاقي الطول عندي هنا، طبعا انا اعمل زيرو هنا لان انا كنت شغال بحاجه قبل كده. هلاقي ان الشغل بتاعي 8 سم، الارتفاع عندك تحت 8 سم اهو. الدليل على كده لو انا جبت الاداه ده خاصه بيا وقلت له بس ارجعها على سابق عهدها واقول له الاداه هنا كام. بص 8 سم اهي، ماشي، كنسل دي 8 سم اهي. ولو انا قست ده كده كامل، تمام، يعني لو قست ده كده كامل وانا عندي كوب فعليا، هلاقي المقاسات اللي عندي مظبوطه. واشوفكم ان شاء الله في درس قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.